مرحبا بكم خوتي، معكم دادي من لاباج دادي الكترونيك. كالعاده نتوما تخيروا لو برودوي اللي راح نشرحه، وهاد المره خيرتو لو ميكروفون فيديو مايك برو من الشركه الاستراليه رود. هاد لو ميكرو راح تربحوه في لافان تاع لا فيديو، نقول لكم كيف باش تربحوا هاد لو ميكرو وبزاف عفايس. فوالا لا بواط تاع هاد لو ميكرو كيما نشوفوا لا بواط تاعو بزاف شابه، نفتح منها على الكوتي. هنايا نلقاو لو مانيوال، هذا المانيوال نسحقوه فيه كود بار. هذا الكود بار ندخلوا السيت اوفيسيال تاعهم videomic.com، يعطونا ان غارونتي تاع 10 زون، يعني الميكرو هذا اسمه بزاف مليح بيسك داروا لي غارونتي تاع 10 زون. لداخل نلقاو لو ميكرو فيديو مايك برو، ونلقاو ثاني دي كاويتشو باش ينقصوا. هاد لي كاويتشو جايين هنايا، دوك نفهمكم ابري. جايين لهنا باش ينقصوا من الاهتزاز، باسكو كي نكونوا فيلميو يكون يونجستري لو ميكرو من داك يصراو اهتزازات، باش هاد الاهتزازات ينقصوا عطاونا دي كاويتشو لهنا. هذه دوكا ديك نهضروا شويه على المنظر الخارجي تاع هاد لو ميكروفون فيديو مايك برو. لاطاي تاعو سي 15 سنتيمتر من هنايا، البوا تاعو 86 غرام، فيه اون اليمونطاسيون تاع لا باتري، يمشي بان باتري تاع 9 فولت. هاي ليك دوك نوري لكم، نفتح لهنا ونوري لكم لا باتري اللي فيه الداخل. عندك تانيك هنايا صورتي ميني جاك 3.5 ملم ستيريو. عندنا هنايا لو دي بي 0 موان 10 20، سا ديبون وين تورنيو برا ولا لداخل. هنايا طافي لو ميكرو في الوسط وشاعل، وعلى الكوتي هدايا ستاموت نديروه كي يكون الريح باش ينقص لنا من الريح. هذه هي. وهنا عندنا لو سيبور، هذا لو سيبور باش نبلاصيوه فوق لا كاميرا. بون خوتي دوكا راح نديرو ان تيست بور لو ميكروفون. عندنا لو ميكروفون او بعيد عليها ابيبري واحد 1 متر ولا 1 متر 20. نديرو لو ميكروفون نشعلوه ونديروه في موان 10. فوالا دوكا كيما راني نهضر لو ميكروفون او شاعل راهي موان 10، ونشوفوا لا ديفيرونس. دوكا راني نهضر بلو سون تاع لا كاميرا. فوالا ان غروند ديفيرونس باينه بلا ما نسمع على بالي. تيست سون بور لو ميكروفون فيديو مايك برو كيكون لو دي بي 0. كيكون لو دي بي 0 فوالا كيما راكم تسمعوا دوكاتيك راني نهضر. هذا راني نسجل من لو ميكروفون، ودوكاتيك راني نسجل من لا كاميرا. ان غروند ديفيرونس سا ديبون، نتوما اللي تقدروا تعرفوا. انا دوكا مانيش نسمع، مع بالي كاين ان غروند ديفيرونس. دوكاتيك حنسكت وتسمعوا لا ديفيرونس ثاني كي يكون الكام. نزيدو سيو كيكون لو ميكروفون في بلس 20، و لا كاميرا لو سون تاعها يعني اللي يجي في لا كاميرا انتيغري. ان غروند ديفيرونس. دوكا ديك حنهضر من لو ميكروفون راني نهضر 1 2 3 تيست. انا جو بونس بلي هذا هو المليح كي يكونوا في ان تورناج انتيريور، نديروه في بلس 20 جو بونس. وما باليش دوكا ديك حنهضر من لا كاميرا، لو سون راهو يجي من لا كاميرا ماشي من لو ميكروفون. نسكت. بون خوتي دوكا ديك حنسيو لو ميكروفون في لي تورناج اكستيريور. راني حاط لو ميكرو ابيبري بعيد عليها بواحد 1 متر. نسيو راني دايرو في 0 دي بي، ومانيش داير لو فيلتر اونتي فون. دوكا راح نسيو لو سون تاع لا كاميرا، او كاين شويه ريح. دوكا نسيو بلو ميكروفون اللي راهو في 0 دي بي. سيت الفون. دوكا نسي الهضره راني بلو ميكروفون راهو 0 دي بي. دوكا نسي الهضره بلو سون تاع لا كاميرا. ودوكا نروحو نديرو لو فيلتر اونتي فون، يعني كي كاين الريح ينقص لنا هذاك الريحيتو كيما راكم تسمعوا. دوكا رانا نسجلو لو فيلتر اونتي فون و 0 دي بي، لو سون مانيوال، انجسترمون دو سون مانيوال. فوالا خوتي كان هذا هو ليسي. نروحو نشوفو حاجه واحده اخرى. بون خوتي في لي تورناج هاد الميكروفون لازم نديروه في ان بيرش هاديه هاي ليك اللي يستعملوها في لي تورناج. وباش نربطو لابير هاد الميكروفون مع لا كاميرا بيان سور بلو كابل. هاي ليك لو كابل فيه ان اونتري ميني جاك 3.5 كاين سورتي ميني جاك. هاديه تجي في لا كاميرا وهاديه في لو ميكروفون. لونتري تاع لو ميكروفون نديروها في لا سورتي تاع لو ميكروفون نديروها في هاد لونتري. اي فوالا دوكا راح نسيو لو ميكروفون. هاد لو ميكروفون سي ان ميكروفون ديريكسيونيل،
يعني تكون لا ديريكسيون لفمك وينك تهضر. راح نسيو لو ميكروفون وين نبعدو لا ديستانس باغ اكزومبل 50 سنتيمتر ومن بعد نسيوه على 1 متر ومن بعد نسيوه على 1 متر ودمي و 2 متر. ونسيو ثانيك لو سون تاع لا كاميرا يعني باش تشوفوا لا ديفيرونس. هذه هي دوكا تيك راح نسيو لو ميكروفون 0 دي بي ولا ديستانس تكون 50 سنتيمتر. هيا راه حرمي 50 سنتيمتر ابيبري هنا راهي واحد 20 فوالا. هكا انا 50 سنتيمتر لو سون تاع لا كاميرا فوالا. دوكا راني نهضر بلو سون تاع لا كاميرا، دوكا راني نهضر بلو سون تاع لو ميكروفون على 50 سنتيمتر. دوكا ديك راح نسيو لو ميكروفون على 1 متر، على 1 متر فوالا. لو ميكروفون راهو بعيد عليا ب 1 متر ولو سون تاع لا كاميرا اللي راهي بعيد عليا ابيبي بواحد 1 متر ودمي. ممكن نسكت يعني شتو لا فوا تتبدل. دوكا ديك راح نسيو لو ميكروفون 0 دي بي على 1 متر ودمي، على 1 متر ودمي فوالا. هذا لو سون 1 2 3 4 5 راهو بعيد عليا لو ميكروفون ب 1 متر ودمي. لو سون تاع لا كاميرا فوالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 وكمل الى اخره. بون خوتي لحقنا لافين تاع لا فيديو، جيسبر يكون عجبكم هاد لو ميكرو ديريكسيونيل من الشركه الاستراليه رود. فيديو مايك برو هدايا تقدروا نتوما تشروه من الجزائر يدير ابيبري 3 ملايين حتى 3 ملايين ونص الناس اللي يعجبهم، ولا تقدروا تشاركوا معنا باش تربحوا هاد لو ميكروفون. باش تربحوا هاد لو ميكرو ايبان تو سامبلومون دخلوا لاباج تاعنا دادي الكترونيك، ديروا لنا جيم على لاباج وتبارطاجيو هاد لا فيديو تاع لو ميكروفون. ابري كي تبارطاجيو هاد لا فيديو تدخلوا لاشين يوتيوب تاعنا دادي الكترونيك وديروا لنا ابوني في لاشين يوتيوب تاعنا تو سامبلومون. ابري نحكم كامل اللي شاركوا معنا اللي بارطاجيو لا فيديو وداروا لنا ابوني في لاشين تاعنا نحكمهم ونديروا ان تيراج كالعاده واللي يربح بصحته. بقى لي غير نشكر اللي راهو في الكادر دي جي اف ميكس، فيصل دي جي اف ميكس اللي عاوني بزاف باش درت هاد لا فيديو. خاوتي تهلاو في روحكم، كثرونا من الجماجم، سلام.